هذه المعركة كانت نقطة التحول بالحرب العالمية الثانية. قبلها كنا نصارع للبقاء، أما بعدها أصبحنا ننتصر. وينستون تشرشل رئيس الوزراء البريطاني والقائد القوي إبان الحرب لم يصف معركة كما وصف معركة العلمين المصرية كأحدى أعظم معارك القرن العشرين، لا لشيء إلا لأنها حولت بوصلة الحرب تماماً، وقلبت ما بدا أنه هزيمة مؤكدة للحلفاء إلى نصر منطلقه مصر. فربما لولا العالمين لكان أحفاد هتلر النازيين وموسوليني الفاشيين يحكمون العالم لليوم. والفضل لمعركة مهارية عنيفة كانت نهايتها ملحمية تحبس الأنفاس، دارت رحاها بين 23 من أكتوبر و11 من نوفمبر عام 1942 على الأراضي المصرية في الصحراء الغربية عند الحدود مع ليبيا، وصولا إلى مناطق تبعد 90 كيلومترا غرب مدينة الإسكندرية، حيث تقابل إيرفين روميل قائد جيوش ألمانيا في الشرق الملقب بثعلب الصحراء وأحد أساتذة الفنون العسكرية الألمانية، ونظيره قائد الجيش الثامن البريطاني الباتر كالسيف برنر مونتغامري، الذي أساء الجميع تقدير قدره بمن فيهم تشرشل نفسه. فهذا الرجل البريطاني الذي وصف بالمتحفظ وعديم المبادرة كلف الألمان هزيمة ساحقة بعد أن قضى نهائياً على قيادة إفريقيا في الجيش الألماني، وأسر من جيش هتلر 31 ألف جندي ألماني وقتل الآلاف، كما دمر نحو 600 طائرة و260 دبابة و270 مدفعاً، لجانب إغراق 100 ألف طن من البواخر. ولم يهدأ له بال حتى تأكد من أسر روميل وقتل نائبه، ليجهد أحلام هتلر في السيطرة على قناة السويس وبترول الشرق الأوسط، ومهد الطريق لغزو إيطاليا والقضاء على نظام بينيتو موسوليني المتحالف مع هتلر. فكيف كانت بداية نهاية النازيين والفاشيين من الصحراء المصرية؟ النفط في عين هتلر. في فبراير من عام 1941 علم روميل أنه مطلوب لأمر جلل عندما أرسل هتلر في طلبه ليحضر إليه شخصياً، وكانت الأوامر خلال اللقاء واضحة على الجنرال إيرفين روميل الانطلاق فوراً على رأس جيشه إلى ليبيا للسيطرة عليها، ثم التقدم انطلاقاً منها شرقاً للسيطرة على مصر وقناة السويس، ثم بلوغ آبار النفط في منطقة الخليج العربي التي كانت الهدف الأكبر للعملية بحكم حيويتها في تموين بريطانيا ودول الحلفاء بالنفط. وبالفعل لم يلوي روميل على شيء، ولم تثنه العوائق عن مواصلة الزحف، حتى تمكنت القوات الألمانية في خريف 1941 من طرد البريطانيين من بنغازي وطبرق بعد خطأ عسكري كارثي ارتكبه وينستون تشرشل بسحب عدد كبير من القوات البريطانية من ليبيا وإرسالها إلى مصر واليونان بهدف تعزيز قوة الحلفاء حول شرقي البحر الأبيض المتوسط. ولما أدرك تشرشل خطأه أوعز بنهاية العام لقواته لشن هجوم مضاد تمكنوا خلاله من استعادة بنغازي، إلا أن روميل استطاع بمكر الالتفاف على الإنجليز وإخضاعها مطلع عام 1942. وبحلول يونيو من العام ذاته باتت مصر في متناول يد النازيين جراء تقدم القوات الألمانية عبر الصحراء المفتوحة، ما حدا بالقوات البريطانية الاعتقاد أن سقوط مصر بات مسألة وقت، حتى أن الإدارة البريطانية في القاهرة بدأت حرق أرشيفها خوفا من وقوعه في أيدي القوات الألمانية. مونتغامري سيد المعركة. في يوليو من عام 1942 وصلت طلائع الجيش الألماني بالفعل إلى محيط بلدة العلمين الواقعة على بعد 90 كيلومترا غرب الإسكندرية، وما هي إلا أيام من وصول الألمان،
حتى بدأوا بمواجهة التحصينات البريطانية قبل أن يشتبك الجيشان بمواجهات مباشرة قرب العلمين، إلا أن أي جيش لم يستطع حسم المعركة لصالحه. المقاومة الشديدة التي لاقتها قوات المحور من الحلفاء في مصر أجبرت الجيش الألماني مع بداية سبتمبر للتراجع نحو الغرب لالتقاط أنفاسها وشحذ قواها، بعد أن أضنت الجنود الألمان صحراء قاحلة اضطروا للمسير فيها نحو 1200 كيلومتر. وفي هذه الأثناء كانت خسارة المحور تطبخ بليل الحلفاء، فكانت المفاجأة بتعيين الجنرال برنر مونتغامري قائداً ميدانياً لقوات بريطانيا والحلفاء في شمال إفريقيا، ليغدو القائد الثالث الذي تسند إليه هذه المهمة منذ بدء الحرب على هذه الجبهة. فالمعلومات كانت تشير قبل التعيين إلى أن تشرشل يمقت مونتغامري وليس مقتنعاً بقدراته، كان يأخذ عليه تحفظه الشديد وفقدانه التام لروح المغامرة والمبادرة، لكن حاجة تشرشل لنصر عسكري بأي ثمن يقي بلاده خسارة الحرب ويقيه شخصيا الإطاحة به عن هرم السلطة ببريطانيا جعله يقبل على مضض بتولية مونتغامري قيادة جيش البريطانيين ضد جيش الألمان الذي كان يقوده روميل أخطر جنرالات هتلر، في وقت رسخ فيه الإحباط لدى الرأي العام في بلاد الحلفاء مع اقتناع فئات واسعة منهم باستحالة النصر على ألمانيا، بينما كانت الولايات المتحدة لا تزال مترددة في مستوى انخراطها في الحرب، خاصة على جبهة أوروبا. ورغم كل هذه الظروف والمعطيات كان مونتغامري صارما حيال تشرشل، فتمسك بموقفه الرافض لخوض أي مواجهة مع القوات الألمانية إلا بعد أن يضمن التفوق عليها في العدد والعتاد. وبالفعل تناسى مونتغامري أن جيش ألمانيا النازي المرعب لا يبعد عنه إلا بضع كيلومترات، وأخضع قواته لبرامج تدريب مكثفة استعدادا للمواجهة. جيش هتلر بلا طعام. بعد توليه قيادة جيوش الحلفاء في إفريقيا، تمكن مونتغامري من أن يفرض على الحكومة البريطانية توفير العتاد والمؤونة اللازمة بكل السبل المتاحة، مستفيدا من قرب قيادته من ميناء الإسكندرية وقناة السويس وتسيد البحرية البريطانية في ذلك الوقت معظم البحر المتوسط، ما جعل خطوط الإمداد بالنسبة لجيوش الحلفاء في مصر قصيرة نسبية ومؤمنة بشكل جيد، على عكس الحالة المزرية التي وجد بها جيش ألمانيا نفسه، حيث كانت خطوط إمداد القوات الألمانية نحو إفريقيا طويلة ومكشوفة، مع اضطرار سفن ألمانيا الإبحار من إيطاليا إلى ليبيا، ما كان يعرضها على الدوام لغارات طيران الحلفاء. كما أن القوات الألمانية الموجودة في العلمين بمصر كانت بعيدة بنحو 1000 كيلومتر عن مركز تموينها الرئيسي في بنغازي، وما هي إلا بضع أسابيع حتى بدأت المأساة الحقيقية لجيش ألمانيا البالغ عدده 116 ألف مقاتل. النقص بات حادا في الغذاء والوقود والعدد والعتاد، كما انتشرت بين جنود الألمان الأوبئة والإسهال نتيجة ضعف التغذية وسوء نظم النظافة المتبعة داخل الثكنات، حتى أن روميل نفسه أصيب بإسهال مزمن كاد يقتله، ما استدعى نقله إلى ألمانيا للعلاج. المعركة وأوزارها. من خلال شبكة معقدة من الجواسيس البريطانيين داخل معسكر الألمان، تناهى إلى أسماع مونتغامري أن عدوه اللدود الجنرال ذائع الصيت روميل يقضي فترة نقاهة بالنمسا. فكانت ليلة 23 من أكتوبر من عام 1942 التوقيت المثالي لشن القوات البريطانية البالغ عددها 195 ألف جندي هجومها الكبير. لكن ما لم يكن بالحسبان، وقع وتعثر الهجوم بعد أن علقت الدبابات البريطانية في حقول الألغام، ورغم هذا
لم تستطع القوات الألمانية الاستفادة من الوضع لشدة إنهاك الجنود ومعاناة الجيش من نقص شديد في التموين. حينها أدرك مونتغومري أن الألمان باتوا عاجزين عن المقاومة، حتى مع عودة روميل الذي قطع إجازته وعاد ليلتحق بجنوده على خط النار، وهو ما لم يحل دون شن جيش الحلفاء هجوما تمويهيا في الجنوب لصرف انتباه الألمان، في حين كان يركز مونتغومري قواته في الشمال على شاطئ المتوسط استعدادا للهجوم الحقيقي الذي بدأ في 2 نوفمبر. ورغم أن روميل كان يعلم أن الهجوم الكبير في القطاع الشمالي من الجبهة، لكن كثيرا من دباباته لم تحتوي على الوقود اللازم للتنقل بين الجنوب والشمال. روميل أدرك أخيرا أن لا أمل من المقاومة، وطلب من القيادة العليا الإذن بالانسحاب، فجاءه الرد من هتلر شخصيا بالرفض والحث على القتال. لكن روميل الذي حاول بداية تنفيذ أوامر هتلر عاد ليقرر الانسحاب، وشرع فيه في 3 نوفمبر بالتزامن مع وصول قوات أمريكية وبريطانية كبيرة بقيادة الجنرال الأمريكي جورج باتون إلى شمال إفريقيا، وهو ما لم يقنع جيوش الحلفاء بوقف ضرباتها لجيش الألمان، ليتمكنوا من قتل عشرات الآلاف وأسر 31,000 جندي ألماني، والقضاء نهائيا على قيادة إفريقيا في الجيش الألماني، ما أنهى حلم هتلر في السيطرة على قناة السويس وبترول الشرق الأوسط، وقضى على سعيه للاتصال باليابان عبر المحيط الهندي وفتح باب جديد لمهاجمة روسيا، ومهد الطريق لغزو الحلفاء إيطاليا والقضاء على نظام بينيتو موسوليني المتحالف مع هتلر، ما صنع تحولا حاسما رسمت مآلات جديدة للحرب التي انتهت بهزيمة نازية والفاشية.